عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة طاعتكم ورمضان كريم، وإن شاء الله يا رب بينعاد عليكم بالصحة والعافية وراحة البال يا رب، وأهم شي بالدنيا الصحة والعافية. بعرف أنا كتير تأخرت بشهر رمضان، صار لي فترة طويلة ما منزل فيديوهات، والسبب المرض، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين انصبت بكورونا، قضيت فترة طويلة بالمستشفى، وثلاث 4 أيام صار لي طالعة من المستشفى. هيك شديت حالي شوي وقلت هيك أصور فيديو مشان أرمضن عليكم وأسلم عليكم وأقلكن عقبال كل سنة يا رب وأنتم بخير وصحة وعافية، والله يرفع هالبلاء بجاه الحبيب محمد عن كل عباده، والله لا يأذي حدا، لا عدو ولا حبيب يا رب. على كل الحمد لله رب العالمين، أنا هلأ صرت أحسن، وهيك قلت أساوي فيديو يعني هيك اشتقت لكم كتير وأسلم فيه عليكم. بدي أساوي اليوم إن شاء الله كبة، طريقة كتير سهلة وبسيطة. عجينة الكبة نحسن نساوي كبة كل يوم وما نتكاسل. ما رح أستعمل ماكينة ولا لحمة ولا طحين ولا سميد، رح أستعمل برغل وبطاطا وشوية نشا وزيت نباتي، ورح تطلع العجينة رائعة. بتحسنوا كل يوم تساووا هاي الكبة، يعني ما تتكاسلوا ولا حتى بدها شغل كتير أو عرك كتير، بدها عرك شي بسيط، بس نتبع الخطوات اللي أنا بدي أساويها وبتاخدوا النتيجة الرائعة إن شاء الله. معلش سامحوني يمكن صوتي يكون واطي شوي بهذا الفيديو. هلا هون أول شي عندي كيلو برغل عمقي سميسمة، هذا هو. أنا بجيبه أكياس مختومة، مشان هيك ما في داعي لخصله ولا حتى تنقايته مباشرة، هذا على الطبخ. هلا بنفتحه. مقابل كيلو برغل بدنا كيلو بطاطا. هاي البطاطا فرمتها ومقطعتها هيك شايفينه مكعبات، وجهزت المي مشان اسلق البطاطا. انا هذا كيلو البرغل رح اعايره بالكاسه مشان اعرف كم كاسه، مشان اعرف شو قد بدي احط زيت نباتي، ومشان اعرف شو قد بدي احط مي هلا لحتى ننقع البرغل. بسم الله الرحمن الرحيم. طلعوا 4 كاسات. هذا هو البرغل، انا بستعمله العمقي السميسمة، يعني الناعم كتير تقريبا مثل السميد، بس هذا مو سميد، هذا برغل كما انكم شايفين. 4 كاسات. بسم الله. لازم نفس الكاسة نضل عم نستعملها هلا بالمي وبالزيت. هلا بسم الله الرحمن الرحيم. كل كاسة برغل، هون حطيت 4 كاسات، كل كاسة برغل بدها نص كاسة مي غالية. بسم الله. يعني بدي هلا كاستين مي انا ل4 كاسات. بسم الله. هاي كاسة. خلينا نمشي على نفس عيار المي اللي انا عم بحطه، اذا نقصه وقتنا نعجن او وقتنا نعرك البرغل بنعود بنحط بخات مي، يعني بنحط شوية مي هيك بخ وبنعرك. هلا لنوصل لهلا هيك 4 كاسات كاستين مي، يعني مثل ما قلت لكم كل كاسة برغل تاخد نص كاسة مي غلية. بدنا نغطيه هلا نتركه لبين ما تفتح البرغلة، يعني تقريبا بدنا نص ساعة. وهلا هاي كمان المي تبعت سلق البطاطا صارت عم تغلي، نسلق البطاطا فيها. الافضل البطاطا تكون هيك مقشرة ومقطعة مكعبات، يعني ما تكون بقشرة. انتبهوا انا ما حطيت شي بالمي ابدا، بس المي والبطاطا وبس، وراح اتركها تستوي. بدي اياها تستوي كتير كويس وبعدين بنرجع. هلا هون هلا هاي البطاطا هيك شايفين سلقتها. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي المي اخذت شوي من مية سلق البطاطا، ما كبيت كل المي. هاي مشان انا بدي احط فيها، يعني بدي اخذ منها هلا اذا البرغل لسه بده مي بدي اخذ من هاي المي. هاي المي كلها هيك نشي اكتر، يعني بضل البرغل متماسك. واذا كبيتوها خلاص ممكن تستعملوا مي عاديه وقت تحطوا للبرغل شويه مي. هلا انا بدي مكسر، يا اما مكسر يا اما هيك بفراغ نعفس البطاطا ونحط فوق الزيت، بس اذا في مكسر بكون احسن. هاي البطاطا بدها تكون سخنه، ما بدنا نستناها لتبرد. وشايفين نفس الكاسه عم بستعمل
كاسة زيت نباتي ل4 كاسات برغل، يعني لكيلو برغل وكيلو بطاطا كاسة زيت نباتي، نفس الكاسة اللي استعملتها. بسم الله. انتبهوا البطاطا لازم تكون سخنة. هلا هي البرغل انا حطيتهم 4 كاسات برغل، كل كاسة تاخد معلقة هيك، هذا النشا، كل كاسة معلقة. شايفين شو قد معباية هيك بس. بسم الله. يعني بدي 4 معالق، معلقتين 3 وهي 4. بسم الله الرحمن. اول شي لازم البرغل مع النشا نغلفه هيك، خليني احطه بايدي يتغلف النشا مع البرغل. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا هون عندي بصلتين وسط طيحنتهم ناعم، هدول هن مطحونين ناعم. شايفين على المكسر حطيت لهم شويه مي حتى يطلعوا هيك مثل الكريمه. واذا ما في مكسر بنحسن على بشارة البطاطا او الجزر على الطرف الناعم كمان نبشرهم هيك. وهي شويه فليفله حمراء، هي حسب الرغبه، شويه فليفله حمراء، ملح حسب الرغبه ملحه، الكمون بيعطيه طعم كتير طيبه، انا حطيت تقريبا معلقه صغيره كمون. حرك كل هدول مع بعضهم بعد النشي طبعا هدول هيك. كتير سهله هي العجينه، وبنفس الوقت صدقوني جربوها وراح تدولي، حتى طعمتها كتير طيبه ومقرمشه، تطلع مقرمشه وطيبه طيبه وسهله. يعني ايمت ما بدنا بنقوم وبنساوي الكبه، ما بدها عذاب ابدا او عجينه الكبه. هاي البطاطا المفروض الزيت مع البطاطا مثل ما انا ساويت، ما بصير يعني نحط الزيت هلا هون وبعد ما نحط البطاطا، هيك بده يكونوا خليط زيت وبطاطا. نحطهم فوق البرغل. بسم الله الرحمن الرحيم. سخنه نار عم بحطها فوقها هيك لازم تكون. اذا شايفين شلون، لاني انا حاطه الزيت مع البطاطا شلون بتصير الى مطه هيك البطاطا. هلا بدنا نحركها كلها مع بعضها. بسم الله. هلا بدنا نتاكد انه حركنا البرغل كتير كويس مع البطاطا. بدنا نتركها كمان، نرجع نغطيها ونتركها ترتاح نص ساعه. ليش هلا نتركها ترتاح نص ساعه؟ مشان ما نتعذب كتير بعركه. لما ترتاح هلا نص ساعه بصير كتير سهله علينا. رح اغطيها واتركها نص ساعه وارجع. هلا هون العجينه صارت جاهزه، تركتها ارتاحت، تركتها ساعه لاني كانت سخنه، لازم تبرد كتير كويس يعني تصير بارده. شايفين طلعت منظومه. انا لسه ما عركتها، عركتها تقريبا بس 5 دقائق بس لاورجيكم شغله. هلا انا العجينه عندي طلعت شوي لينه، يعني قلت منيح هيك طلع شوي لينه مشان افرجيكم شلون بنصلحها. شي بسيط لينه. ايش بنعمل؟ ما بستعمل لا طحين ولا سميد ولا شي ابدا، دايما رأسا بنحط برغل. شايفين ما ضل عندي برغل عمقي، استعملت هذا البرغل الاصفر العادي. هي هون عندي تقريبا كاسة شاي برغل، ما هو مغسول ولا منقوع مثل ما انكم شايفين. شايفين؟ هلا بحط برغل هيك فوق اي عجينه عم نعملها. عجينه كبه بصير معنا هي الطريقه، بنلاقي العجينه شوي لينه. ايش بنعمل؟ بنحط برغل، لا تحطوا لا طحين ولا سميد، برغل مثل ما انا هيك عملت. لاني كثير بالتعليقات سالوني شلون بدنا نظبط العجينه طلعت معنا مريقه او لينه. هلا بنعركها مع بعضها شوي وبنتركها شغله 15 دقيقه 20 دقيقه. البرغل اللي حطيناه نحن هذا الناشف رح يغب ايش في سوائل زياده وخلت العجينه تطلع لينه معنا، وبترجع العجينه بتصير منظومه.
بس بقى نحن بدنا نقدر حسب ليونة العجينة، بدنا نقدر شو قدنا نحط برغل. بنصحكم بالبداية ما نكتر، تقريبا كاسة شاي مثل ما انا حطيت، ونعركها ونتركها شوي ترتاح ونطلع عليها. اذا لقيناها لسه بدها مرد بنحط لها. وهيك بناخد العجينة بعدين منظومة من دون ما نقول اتشركت معنا العجينة او ما نجحت وايش بدنا نساوي. برغل، لا سميد ولا طحين ولا اي شي تاني، بس برغل ناشف وهو بيتولى الامر وبيشرب كل السوائل الزيادة. هلا انا رح اتركها تقريبا 20 دقيقة وبعدين اعجنه مدة 5 دقايق بس، ما بدها اكتر من هيك، وبتكون صارت جاهزة وبنرجع ان شاء الله. وهي العجينة، عجينة الكبة، شايفين منظومة بعد ما تركتها ارتاحت 20 دقيقة وعركتها 5 دقايق مو اكتر، ما بدها اكتر. شايفين منظومة. هلا انا تعبت رح احطها بالبراد، رح اغطيها بنايلون واحطها بالبراد، وبكره ان شاء الله نحشيها ومنقليها. وكمان بكره ان شاء الله رح اشيل كم وحده بالفريزر عشان تشوفوا منجمده، ومنقليها كمان، منقلي وجبه مجمده قدامكم. شايفين؟ هاي انا ماني بل ايدي شي. هلا بسم الله الرحمن الرحيم، خلينا نشتغل بالعجينه. هون اول شي المي اللي دقلت ايدي فيها ما بدها تكون مي بس، انا بحط معلقه نشا، هي المعلقه معلقه نشا وشويه مي. بسم الله الرحمن الرحيم. ضروري هاي مشان نضمن انه ما تفتح معنا الكبه بالزيت 100%. يعني اي كبه بدنا نشكلها هيك افضل تكون معلقه نشا وشويه مي. بسم الله الرحمن الرحيم. وهي كمان الحشوه جاهزه، انا ما صورت الحشوه لاني هلا موجوده هي بصندوق الوصف بتلاقوها، صورتها فيديو قبل هالمره الطريقه. هلا مشان تسهل علينا العجينه دايما خليه هيك فوقها كيس نغطيه. انا متونه سويت كم وحده وحطيتهم بالفريزر مشان اورجيكم شلون كمان بنحسن نفرزها هي العجينه كمان. وراح اقلي قدامكم الكبه المفرزه كمان. ناخد هيك قطع حسب القطعه اللي نحن بدنا نساويها. كم قطعه هيك بنظبطهم اول شي قدامنا مشان يسهل علينا الشغل. بسم الله. هلا هيك وقت بنقطع هيك كم وحده وبنشتغل الشغل علينا بصير اسهل. بسم الله. كل ما بنخلص هدول بنرجع بنقطع كم وحده وبنغطي العجينه وبنشتغل. بسم الله الرحمن الرحيم. كتير سهل تشكيله، خصوصي بس كانت العجينه كويسه خلص ما بناكلها. انتوا بترققوها بتسمكوها مثل ما بدكم، بس هلا مقليه هيك الافضل تكون رقيقه شوي العجينه. بسم الله الرحمن الرحيم. استعملوا معلقه صغيره اسهل. نلت ايدنا دايما، كل ما نلت ايدنا نحرك هيك شوي لانه النشا بينزل تحت بالعقد. كتير شايفين سهله. تريدوا تسووها من طرف واحد يعني تبوزوها هيك من طرف واحد تعطوها شكل، تريدوا من الطرفين. انا هالمره بدي اسويها من الطرفين هيك. مرد من اذا لقينا ايدنا ناشفه بنعمل هيك. انا ما عم بضغط عليها، براحه ايدي عم بعملها هيك، عم بشتغلها شوي شوي عشان تشوفوها هيك. نطلع عليها اذا في شي مشقشقه بنعمل هيك. هلا هاي ما مشقشقه بس عم بورجيكم شلون. شايفين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هاي وحده تانية. شايفين العجينه طلعت منظومه. بسم الله.
دايما وقت ننزل اللحمه لازم نلت ايدنا، اذا ننزل اللحمه حتى ما تلزق اللحمه على ايدنا تعلق من برات الكبه. بسم الله. شايفين كتير سهله طريقتها. نعمل هيك هيك، ما بدها شي. انا راح اكمل عشان ما اطول الفيديو عليكم وارجع لكم. هلا جهزت الكبه وبدي اقليها. هي الكبه اللي سويتها، وانا عندي كبه مفرستها من الصبح عشان تشوفوا شلون كمان هي العجينه اذا فرزناها بتنجح بالقلي ولا لا. بدي اقليها قدامكم. اول شي بدي اقلي الكبه المفرزه. هي شايفين طالعه من الفريزر مباشره للقلي. انا هلا طالعتها وقت احطها بالقلي بالزيت بطالعه. هلا هون لازم نحط زيت، يكون زيت نظيف منا قايلين فيه شي مشان الكبه تطلع طعمتها طيبه. بدنا نكتر الزيت لاني لازم الزيت يغمر الكبه. اشهد ان لا اله الا الله. هلا بعد ما نحط الزيت على نار عاليه بعد شوي لازم نختبر الزيت مشان نقلي الكبه. اي كبه بدنا نقليها لازم هيك نختبر. هلا الزيت ناخذ شقفه خبزه مثل ما انكم شايفين بنحطها بالزيت. بدنا نحمص الخبزه لبين ما لونها يصير غامق. يعني اللي ما عنده هذا الخبز السوري بحسن كمان شقفه سمنه هيك ياخذ هيك قطع رقيقه وكمان يجربها بالزيت مثل ما انا عم بعمل. بدي الخبزه تغمق. شايفين غمق لونها. لسه تركتها شوي لاني اول شي هذا الزيت بدي اقلي فيه الكبه المفرزه، الكبه اللي بالفريزر. عشان هيك لازم تكون درجه حراره الزيت مرتفعه حتى الكبه ما تشقشق معنا. هلا بشيلها. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين لونها هيك بدها تكون غامقه حتى نطمن انه الزيت وصل لدرجه الحراره اللي بدنا اياها. هلا هاي الكبه المفرزه انا بصفها هيك بالصينيه بالفريزر، بتجمدت بعبيها هيك بكياس وبشيلها. بسم الله الرحمن الرحيم. الزيت لازم يغطي الكبه. بسم الله. درجة النار يعني تكون عالية على الأخير وما بنكتر حبات كبة. أنا بس بدي أحط 5 حتى درجة حرارة الزيت ما تنزل. بسم الله. شايفين كان لازم أحط زيت أكتر مشان هيك مشان يجي الزيت على الوجه. هلا الكبة أنا ما بدي رطاوي بس هيك عم بجيب الزيت عليها. كان لازم الزيت يكون أكتر شوي. ما بندقر الكبة لحتى تتشمع. مثل ما قلت لكم ما نكتر حبات الكبه مشان ما تنزل درجه حراره الزيت. هلا النار عاليه. هلا بوطي النار شوي صغيره ما بوطيها كتير مشان تستوي الكبه من جوا. هلا بنحسن بقى هيك نقلبها. تشمعت الكبه. هاي الوجبه المفرزه شايفين بس 5 حبات او 4 حبات بنحط مو اكتر. بدي ارجع انا ازيد زيت. بسم الله الرحمن الرحيم مشان اكمل الكبه. بدنا نستنى ترتفع حرارة الزيت ترجع شوي يعني. شايفين طلعت منظومة المفرزة. شايفين تقرش قرش. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن. ناخذ هيك شوي شوي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هلا على نار عاليه لمده دقيقه. بوطي النار بس شوي مو كتير. هلا ما بدقر الكبه طاول لمده دقيقه بس تتشمع. هلا وطيت النار شوي. شايفين هلا تشمعت هيك. نحسن نقلبها. هلا مثل ما قلت لكم انا وطيت النار شوي عشان تستوي الكبه من جوا بس ما بنوطيها كتير. شوي صغيره. بنوطيها بعد دقيقة. بنوطي النار. لازم يكون في صحن وعليه محارم مطبخ أو مناديل مطبخ. بنحط الكبة عليها. بسم الله الرحمن الرحيم.
يمكن ضوء الشمس ما مبين لونها، بس طلعت منظومة. نحط وجبة تانية. بسم الله، بسم الرحمن. وهي الكبة صارت جاهزة، بس أنا ضوء الشمس ضرب عندي بالمطبخ. خلينا بقى نروح للتقديم. وهي الكبة صارت جاهزة، وإن شاء الله تعجبكم. كما شفتوا طريقة سهلة عجينة الكبة. شوفوا، ما بعرف إذا عم سمع الصوت مقرمشة. شايفين؟ زوم. مثل ما شفتوا طريقة العجينة كتير سهلة، بتحسن تسوى بأي وقت، وصدقوني جربوها وراح تدولي. كتير طعمتها طيبة وإلى قرشة، يعني شي نظم. وإن شاء الله تعجبكم يا رب. وإذا عجبتكم لا تنسوني بالاشتراك ولايك وتعليق هيك حلو مثلكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.